أشهد أن عليا ولي الله ولي. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة وأشهد أن أمير المؤمنين علي ولي الله وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وأشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والحجة بن الحسن صلوات الله عليه وعليهم أجمعين. هؤلاء أئمتي وساداتي وقاداتي وشفعائي بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول أشهد أن عليا ولي الله ولي.